السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى لكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معي في فيديو جديد. فيديو اليوم في جديد السيرفيطات deux pièces، trois pièces، السيرفيطات باشكال والوان مختلفة، يعني حتى على شكل عباية. جبت لكم موديلات خطيرة ونتمنى هذا الفيديو اليوم ينال اعجابكم. بداو على بركة الله. بالنسبة لهذا الموديل الاول فهي survêt deux pièces مخدومة خدمة متقونه، top qualité، طبق الصورة، نوع الثوب ال molletonné، جوده عالية. بالنسبة للمقاسات فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 230 درهم. دائما مع اخر صيحة الموضة اختاريت لكم هاد ال survêt 3 pièces، ثوب ال molletonné الممتاز، ثوب ديال تركيا. المقاسات اللي متوفرة فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 260 درهم. ولا عجبك اي موديل من هاد الموديلات فيكفي انك تعملي screen الموديل وتصيفطيه لنا واتساب على هاد الارقام مع ذكر الاسم ديالك والمدينة والمقاس ديالك. فكنتي داخل مدينة الدار البيضاء توصل ب20 درهم، خارج مدينة الدار البيضاء ابتداء من 35 درهم. بالنسبة لهذا الموديل الغني عن التعريف فهو موديل مطلوب بزاف، خدمنا به العام اللي فات وحتى هذا العام نظرا لجوده الثوب ديالو وكثرة الطلب عليه، فدخل بلوينات جداد بحال هاد المرتديله ال gris، وفيه حتى هاد اللون ال tabac وال noir والقصبي. المقاسات اللي متوفرة فيه من taille XL حتى 4 XL، يعني حتى ل taille 48، والثمن ديالو هو 240 درهم. بالنسبة لهذا الموديل فهي كيطمه متكونه من ثلاثة القطع، نوع الثوب ال molletonné، qualité ممتازة. المقاسات المتوفرة فيها ال M، L، XL، double و 3 XL، الثمن ديالها هو 260 درهم. اما هذا الموديل فهي survêt متكونه من ثلاثة القطع، ثوب ال molletonné مع gilet matelassé. بالنسبة للمقاسات اللي متوفرة فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 280 درهم. ودائما مع اخر صيحات الموضة جلابه sport او غوب كتجي روعه في اللبسه، ثوب ال molletonné الممتاز، شي حاجة top، يعني كتجي simple و pratique. المقاسات اللي متوفرة فيها ال M، L، XL، double XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 190 درهم. فكيف ما كتشوفوا البنات فالاثمنه راه جد مناسبة. كيف ما كتعرفوا عليا كنحرص دائما نجيب لكم الجديد مع الجودة والثمن المناسب، فما تنسونيش من التشجيعات ديالكم، les likes. الناس اللي سبق لكم خداو عندنا des survêts كتبونا في التعاليق الثوب كيفاش صدق لكم، ال survêt كيفاش صدقات لكم. نبغي نشوف الاراء ديالكم، فمرحبا بجميع تساؤلاتكم، جميع استفساراتكم. كنشوف جميع التعاليق وكنجاوب على جميع التعاليق بدون استثناء. وكنبغي نشكر المتتبعات ديالي سواء داخل المغرب او خارج المغرب اللي دعاو معايا بالشفاء. كنقول لكم كلمة شكر قليله في حقكم. الله يخلي لكم ما عز عليكم، الله يحفظكم من كل سوء ومن كل مكروه يا ربي. ونرجع معكم لهذا الموديل اللي كيجي خطير في اللبسه، survêt 3 pièces مخدومة خدمة متقونه، top qualité. بالنسبة لل gilet matelassé من النوع الجيد. المقاسات اللي متوفرة فيها taille 1 كتلبس ال M، L، taille 2 XL، double XL، وفيها حتى taille 3 اللي هي 3 XL. بالنسبة للثمن ديالها هو 290 درهم. والسيدات اللي طلبوا مني هكا survêt مقاسات كبيرة اختاريت لكم هذا الموديل. كيطمه كتجي هكا طويلة، ثوب ال molletonné، qualité مزيانه. المقاسات اللي متوفرة فيها taille 42، 44، 46، 48، 50 و 52، يعني من taille XL حتى ل 6 XL. الثمن ديالها هو 220 درهم ومتوفره في ست لوينات هما اللي بارطاجيتهم معكم. وكاين حتى les survêts deux pièces هكا بالسروال، حتى هما فيهم مقاسات كبيرة، راه حطيتهم لكم في هذا الفيديو. وندوز معكم لهذا الموديل اللي هي كتمه deux pièces بتوب ال molletonné، غزال، خدمة متقونه. بثمن جد مناسب. الثمن ديالها هو 230 درهم، والمقاسات فيها L، XL، double XL، 3 XL. ودائما مع الجديد المتميز اختاريت لكم هاد ال survêt اللي كتجي خطيرة في اللبسه، متوفرة في 4 مقاسات، XL، double XL، 3 XL و 4 XL. كتجي خطيرة في اللبسه والثمن ديالها هو 240 درهم. اما هاد الموديل الاكثر من رائع فهي كتجي عباية sport بتوب طايح، qualité مزيانه. المقاسات المتوفرة فيها L، XL، double XL، 3 XL. الثمن ديالها هو 220 درهم. شوفوا معايا اللوينات، يا سلام. ومع هاد البرد اللي كاين هاد الايام ما تلقي غير شي survêt اللي تكون 3 pièces ب gilet matelassé اللي كالي عليك شوية البرد. فاختاريت لكم هذا الموديل اللي متكون من 3 القطع بتوب ال molletonné الممتاز، توب تركيا و gilet matelassé بالصديفات، كتجي غزاله في اللبسه. والمقاسات اللي متوفرة فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 280 درهم. والسيدات اللي طلبوا مني المقاسات الكبيرة اختاريت لكم هذا الموديل اللي كتجي كاتمه انيقه، غزاله في اللبسه وفي نفس الوقت محتشمه، هابطة بالصديفات والجياب. بالنسبة للمقاسات اللي متوفرة فيها taille 42، 44، 46، 48، 50، 52، يعني من taille XL حتى ل 6 XL. شوفوا لي الثوب، شوفوا لي الخدمة، خدمة متقونه، توب ال molletonné top qualité وبالوان رائعة، متوفرة تقريبا في شي 8 اللوينات. اما هاد الموديل ديال survêt فهي كتكون من 3 القطع، ب gilet matelassé وتوب ال molletonné الممتاز. gilet عنده عده استعمالات، يمكن لك تلبسيه مع حويجات اخرين. المقاس اللي متوفر في هاد ال survêt ال M، L، XL، double XL، والثمن ديالها هو 290 درهم. نرجع معكم مع les survêts بمقاسات كبيرة، كيطمه اديداس، توب ال molletonné، جوده ممتازة. المقاسات اللي متوفرة فيها taille 42، 44، 46، 48، 50 و 52. الثمن ديالها هو 230 درهم. اما هاد الموديل فهي survêt 3 pièces بحله جديدة، بتصميم تركي متميز، جوده عالية ومضمونه. بالنسبة للثوب فهو غير مسبب الحساسية، ثوب molletonné المزيان بالوان رائعة كيف ما كتشوفوا. المقاسات فيها ال M، L، XL، double XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 270 درهم. اما هذا الموديل اللي ظهر لكم دابا في الصور فهي survêt 3 pièces، توب ال molletonné، جوده ممتازة وخدمه متقونه، متوفرة في الوان رائعة. بالنسبة للمقاسات فيها taille M، L، XL، double XL، 3 XL. صور مباشرة للموديل، والثمن ديالها هو 260 درهم. دوز معكم هاد ال survêt اللي كتجي هكا طويلة، بالسلسلة والجياب، السروال كيجي هكا large ماشي slim. المقاسات اللي متوفرة فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 260 درهم، ومتوفره في 8 لوينات هما اللي حطيتهم ليكم باش تسهل عليكم انكم تعملوا screen الموديل واللون بالضبط اللي عجبكم وتصيفطوه لنا واتساب على هاد الارقام. بالنسبة لهاد ال survêt فهي كتكون من جوج القطع بالسلسلة، موديل top ديال ال top، كيجي راقي في اللبسه. المقاسات اللي متوفرة فيه L، XL، double XL، والثمن ديالو هو 220 درهم. ومن اجمل واشيك الكتمات اختاريت لكم هذا الموديل اللي كتجي كتمه غزاله في اللبسه، متوفرة في ال bleu roi وفي ال noir. المقاسات اللي متوفرة فيها taille واحد كتلبس ال M، L، taille جوج XL، double XL، survêt 3 pièces، والثمن ديالها هو 260 درهم. دائما مع المقاسات الكبيرة اختاريت لكم ايضا هذا الموديل اللي كيتكون من جوج القطع، survêt طويلة متوفرة في 8 اللوينات والثمن ديالها هو 240 درهم. وبالنسبة للمقاسات اللي متوفرة فيها من taille 42 حتى ل 52. اما هذا الموديل فحتى هو متوفر في المقاسات الكبيرة من taille 42 حتى ل 52. كيطمة deux pièces بتوب ال molletonné، جوده ممتازة والثمن ديالها هو 220 درهم. وكذلك البنات اللي عندهم مقاسات صغيرة ال M، L، XL، double XL، يعني من taille 38، اختاريت لكم هاد الموديلات. توب molletonné lycra تركيا احسن ما كاين. كيف ما كتشوفوا فالصور راها مباشرة، بالقب والجيب في السروال، والثمن ديال هذا الموديل هو 230 درهم ومتوفر في هاد اللوينات كما كتشوفوا تقريبا 7 اللوينات. ندوز معكم لهذا الموديل اللي هي survêt 3 pièces بتصميم تركي متميز، جودة عالية ومضمونة، مريح للخرجات والعمل، توب ال molletonné، الالوان رائعة والثمن جد مناسب. الثمن ديالها هو 260 درهم، والمقاسات فيها ال M، L، XL، double XL، 3 XL. الصور كيف ما كتشوفوا معايا فهي صور مباشرة لهذا الموديل. وندوز معكم لهذا الموديل اللي هي كيطمه طويلة طومي، توب molletonné lycra تركيا احسن ما كاين، مخدومة بالطرزه، هذه ماشي طبعه donc راها طرزه، فيها القب وفيها جياب في السروال، متوفرة في 3 اللوينات ال gris، ال bleu ciel وال noir. والمقاسات اللي متوفرة فيها ال XL، double XL، 3 XL. الثمن ديالها هو 260 درهم. اما هاد الموديل قبل الاخير فهي كيطمه deux pièces طويلة بتوب ال molletonné lycra ديال تركيا احسن ما كاين، فيها سلسلة من جهة الصدر، متوفرة ب4 الوان رائعة، والمقاسات فيها XL، double XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 240 درهم. بالنسبة لهذا الموديل الاخير فهي كيطمه 3 pièces اديداس، بتوب ال molletonné و gilet matelassé، تقريبا gilet راه فيه مترو و20 سنتيم. المقاسات اللي فيها taille واحد كتلبس L XL، taille جوج XL، 3 XL، والثمن ديالها هو 330 درهم. وبهذا نكون وصلت معكم نهاية الفيديو، نتمنى هاد الموديلات ينالوا اعجابكم، والى فيديو قادم بحول الله.